يا كولا يا حلوة اشربوا الحليب. أجل الزهولية يمن مرحبا يسوان إثيكلت نظن دينيغ مرحبا سوكا دي تنزهان ذاكي ذي ثمورتنا برا تمورت وين دينيغ مرحبا يسوان يا سيمان. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء أحبائي، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي المتواضعة. نقول لكم إن شاء الله تستمتعوا وتعجبكم القناة وتدعموني بال j'aime commentaire شباب. هكا عم يلاس دي تزورا la vidéo toujours سنة ثغاون دشايين داخل la vidéo نقراس مقتطفات شوي لانوك داخل la vidéo اتويم دي تعدي كثورة. سكميع اتفديغ نهاري وحالمي يكفى. خاطر ماشي ونشغي يخدم ماشي زين صافي سمية يعطيك كرا يوكا كي شغي ايوا كني غتويم اش تخدم كولا ما تفاق سكوخا. تروح عادتك تايفارق وفي هاد لي زاموند ميم طون. خايمك في كابو كي تفلا ابو كي سنان ما تجاه يلا ما داوي ضربان تشوار في هاد الغاز كاع على غابو كي تفلا غينو والله العظيم كيفاش يغيد. عليه شوفوا شوفوا يا ناس، ها اش كيف ادنو غايث على الصح، ادنو غايث السيريوس سمثاك وهاني يسد المدير. السكرانية لا ديراكتريس الأخية هي الكراتيو أما كثوية مرسي غاطا بريكي وكنا بروتيجي غيماني وما ناوي يا صاغو. يوث المحنة فريمون يكون طرش العجوفة غيبنية ذو ثمو. صافي نتديبلاسي عندها النجمة وكني وتيختنا راه ناوي يختارها. صافي ذاكي انشاكي كوساغور اذرارك وصاغور يقاديك شي مكان ذاكين. غيعاون ربي وذي ان شاء الله. حبيباتي اليوم وليت مديرة، لبست الطبلية وبديت نعبي في هذا التبن باش نجمعوها، خاطرش لو كان نخليوه برا يفسد. donc الحيوانات تاعنا في الشتاء ما يلقاوش واش ياكلوا. هنايا tellement راهم ما راهمش مسقمين مليح، راجلي راه يعاود فيهم presque كامل، والكبار يقسم فيهم خاطرش ما نقدرش نعبيهم، ما نقدرش نحملهم خاطرش ثقال. انا نحضر روحي تحضر غيباني franchement يدوي ما خدمة mais عندها رايو حبسه خدم غير سونزار ستيني مكولايا كي تنغاي مانيس خاطر وندينا الصح la vérité تساوي مساكي صغوري او ندينا غتي تسوي حريصه يعني غاد خدمة شغل سدرع خاطر يون ما كي ذكر سدرع jamais تخدم. donc هي تخمض الحماية تخمض ما تفغيض خاطر مو تفغيض jamais تسقمض الشغل يعني و jamais يعني ما تخدمت سدرع اتعدزض وكنا تروح تخدمض. ما الا كرا ماشي الحارس دينا اتكرض تخدمض لبغيك و اتخدمض الحماية. donc même شغينا تخدمض اذي يسقم. حبيباتي هنايا ما تقولوش كل راهي تتعب بزاف راهي تشقى راهي، انا نقول لكم وين نتعب نقعد. هذه هي القاعدة تاعي، لو كان نمشي شوية نتعب نقعد ما نشوف حتى واحد. donc même هنايا حتى الشغل تاع الحوش، كي تشوفوني نخدم هكذا. كاين بزاف من العائلة تاعي يقولوا لي بزاف راكي تعبي بزاف راكي تخدمي هذه الشغلات. انا نقول لكم ما نخدمش بزاف، اقسم بالله راجلي هو اللي يتعب. tellement اللي يخدم بزاف tellement راه يخدم غاضني، tellement يخدم sans arrêt تغاضي يتوض تسخن KO. donc اي غير تعاون غا اين يخدم اين يخدم هذه يومين نخدم كيبوس وزدي نقص الشغل هي انا ويا حريص على كذا وندني خدمة سياقيه وخدمه سيفغير. ثورا الشغيا الخيا يوزي كذا مني جور زغي غالا بدي غا تحمية تيرموزيك كخامنا ونسارا ياك الشغيا مي اي انا مي تاكارا ياك كان ميم كخامي ولا خدمة اخاطرني نتوايا غير كازو بزاف ياكو صافي تحامي خديت شوية وتعاون. بصح خدمة مرتوار مي ويا شو ديتسن سيغيميا ويا شو ديتسن كان كاين بيا يعثف صافي يوكو يخدامي غيا قتعثف هذا وكان تغلط صافي نكون كان تويث في اللحظة وسعى المعنى نعود سعى القيمة مي وكاد غور سعى القيمة توين تسعى الفايدة أمقران. حبيباتي خدمة الأرض ولا الخدمة كيما راني اللي راني نخدمها صح خدمة صعيبة mais بصح لو كان تحبوها ولا تخدموها من القلب تجيكم سهلة وتجيكم ممتعة. au contraire surtout كي هنايا بزاف كي يشوفوني راني ننظف هنايا ما تعجبهمش الريحة mais كي توالفي اقسم بالله تجيك خدمة رائعة افضل من العطور اللي تتباع بالملايين. donc نقول لكم il suffit كي تحبوا حاجة وتخدموها هذا ما كان. même الخدمة ديال البيرو يكون راك تسيف انا تي ماشي ديال ال domaine يعني كنت تخدم دارك نياها صافي كيف كيف ذاك ما يفات تحمي الحاجة ني ما يفات تخدمت très bien تسقمت دافض يماليك normal. المهم كي نمشيو ندني يتسيف يوم فلاك الحاجة c'est tout sinon ما يلعس لفغي تروح سيضرني خدمت زعما فيها الدينار لفغيني كتشيني ويا شكون وين كيسخسرن النية ديال الشغيا كاع مثلا أطاس أطاس قواهمن أمك ثوغاي كولا كيا عند اللي عنده غاية ولي غادي ذي الناعم نا ذي ال luxe mais jamais زمرا غاد نايا شغايا كا jamais زمرا غاد خدمة شغل الخيا توايا يما تخدم توايا وكاد يخدم عند دي la famille نو mais كيني jamais peut-être تدو غا الخيا تا حوست mais هاد خدمة ويا ثافاكي non mais ثورة ثلاث مرة اي كنت لا كان لا نوخامي كنا لا ورقازيك اتيض اكا اكا يا يوخا ما يفث تمعاون نسين ما يفث خطا ما يون كان يخدمن اذيايو يبوس يبوس اذي لاشين كتويا اتغيميض نتا اي هبار دينا اذي لاشي وذيايو وتبديوك تمغيين السرورك. donc اكاكيا ما تمعاون موا اتخمم افوس ذو فوس اخا ماذيايا والدنيا تتكمل ان شاء الله. هنا كي نوري لكم فيديوهات كيما هادو راني نحفز فيكم. كاين بزاف بنات ما كانوش يخدموا ولاو يخدموا وعشقوا هذا الخدمة. donc même تربيه الحيوانات كنت ما نوري لكمش ما تعرفوش بلي عندنا حيوانات mais بصح اليوم قررت نوري لكم باش هكذا تولي هذا الشيء يولي الكامل الديور تاع اللي عندهم لي تاع surtout اللي عنده مكان وقاعد. donc شري كبش شري نعجة شري معزة هكذا تربيوهم منا تنحيو على روحكم الخيق وتتونسوا بهم ومنا تستفادوا منهم تبيعوهم تذبحوهم الحليب تجيبوا الحليب voilà. ايه هو اللي يقيم ممكن نيفيد اشاريتي خدمي حاجة ذا لو كنت يا زيت اي انا ما تروح ضاغور فرصة تروح chaque jour دافضي مانيك même المخي كذير même la mentalité كتبدل اطاس الحوايج ادي ضرون ايمار. اخ اخ هم كفانا هل تنغير. La capitale de maman. Les chutes. Ouais. Les abeilles. وركيك قصد. شو خدمت؟ ايه روحك تحنش تزيزوا هي يا سيما سيانيس مرحبا يسك وروح الدمايو روح نو يجي وحدي ذاكي بوغ دير ايه روح كنقي ما يتسنبات بوغ دير كازا كودية نو لا هذاك نغا كتروح نوض بوغ دير انا خشتي دار كاز بوغ دير كازا كودي عرفتي كي تمطوط يا ما يرتحول تركز. وهمان افاه ذا خايف اها حاجة يسوهالا يفكد لي زاموند يفكد يفارق افاه تروح عادتك تيفارق وفي عاد لي زاموند او ميم طون. افاه كنت هنا مليح افاه اها زعما سير صح صح صح. خايفني هذا les amandes هذا يفرق ذي هذا يقم تيقم ماشي la même famille. انيس اسميس اسم السيد ها ليت لوريني لوريني صوت. احسنت نويه. يا فهمتم. هاي لك الفيديو تاع اليوم خلاص وصل للختام. نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي بضغط ثقال فيديو ان شاء الله تكسم الخيق، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله ادنو غايدي الفيديو جديد ما يبغى ربو جاكم دي لامان دي ثلويث ارتكلتنا ان شاء الله. باي باي.